السلام عليكم واهلا بكم، برنامج جديد، وبرنامجنا لهذا اليوم اسمه صب لي فطور، ويا زميلي في التقديم استاذ بيرو. مرحبا مرحبا شباب، شلونهم الشباب؟ شو الاخبار؟ حيا الله حيا الله. بشكل مختصر، فكرة البرنامج انه لمينا متابعينا بالديسكورد مالتي، اللي الرابط مالته جوا بالوصف، وراح نسحب بشكل عشوائي متسابق، وهذا المتسابق راح ينسأل سؤال، وكل سؤال له قيمة مادية، يقدر يربح من ال1000 دينار لحد المليون دينار عراقي، فلوس حقيقية تتحول له، توصل له الباب بيته. لكن ال twist في هذا البرنامج انه اذا جاوب غلط راح يخسر كل الفلوس اللي ربحها، فلهذا السبب اكو فرصة الانسحاب في اي وقت. ماكو وسائل مساعدة الا اذا انا واستاذ بيرو حبينا نساعده، وفترة الاجابة راح تكون قصيرة. فقبل ما نبلش، حط لنا like واشتركوا بالقناة وخلي نبلش. Let's go. متسابق جديد، ونقول الو. مرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم، السلام عليكم. اهلا اهلا وسهلا، ان شاء الله تكون جاهز لسؤالك الاول بقيمة 1000 دينار عراقي. طبعا شباب، حتى بس يعني اشرح لكم واشرح لاخ العزيز المتابع من السؤال الاول 1000 دينار، وراها 2000، وراها 5000، وراها 10000، وراها 25000، وراها 50، او انتم راح تشوفوها اصلا بالشاشه. فالسؤال الاول اللي هو بقيمة يا الله 1000 دينار عراقي، السؤال يقول: كم عدد قارات العالم؟ سبعة. إجابة صحيحة وسريعة، أحسنت أحسنت أحسنت. يلا أبو البير، زميلي في الإعداد وفي التقديم المحترم. السؤال الثاني. يلا. ما اسم المجرة التي يقع فيها كوكب الأرض؟ مجرة درب التبانة. عافية عافية. ربع 2000 دينار. تريد تنسحب لو تريد تكمل؟ كمل. السؤال الثالث بقيمة 5000 دينار عراقي، ويقول: ما هو أكبر محيط في العالم؟ المحيط الهندي. جواب نهائي؟ يا ربي توترت. توترت. 5، 4، 3، 2، لا لا، المحيط الهادئ. 1. يا رب، المحيط الهادئ. الله عليك، ما غشيت، الله عليك. الصدق؟ تريد الصدق؟ الصدق الصدق والله. إيه؟ بيناتنا. والله العظيم خفت في هاي، بس عادي، يعني انا حتى لو افوز ما اريد، يعني بس هيك جاي اريد لا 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 لا. لا لا. أنت غشيت ولا؟ انت خليك صريح هيك وياي. استخدمت جوجل. استخدمت لا، لا، اي لا. هيك بالغلط استخدمت يلا. جوجل. يلا، هاي ما يعبر لان حكي الحقيقة 100 100، جوابك صحيح. ما دام انت بس صادق شنو بعد راح الغش؟ نمشي. yep، يلا، 5000 دينار إيه. عراقي، والسؤال يم استاذ بيرو. السؤال يقول: ما هو اول عنصر في الجدول الدوري؟ الصراحة ما اعرفه. اهبد اي عنصر، ذهب، حديد، مدري شنو، اي شيء. عنصر الحديد، اي شيء. الإجابة خاطئة للأسف، خسرت بس ويانا والله 5000 شكراً، دينار صارت عراقي. وياكم. جي حبيبي، صديقنا حبيبي، الوفي، ما شكراً. قصرت، شكرا لك على المشاركة. تسلمون. المتسابق الاول ويانا والله ابدع صراحة 100 متسابق. ووصل 5000. إيه. نعم والله احسنت. متسابق جديد، ونقول الو. السلام. مرحبا يونس. اهلا بيرو، اهلا سلار. عليكم السلام. يا يونس، ان شاء الله تكون جاهز لسؤالك الاول بقيمة 1000 جاهز. دينار عراقي، والسؤال يقول، سؤال سهل لأنه السؤال الأول: ما هي عاصمة فرنسا؟ هاي شي باريس. جواب صحيح. جيد، جيد. يتوجه السؤال إلى صديقي وزميلي الأستاذ بيرو الكبير المتابع. حبيبي حبيبي، ما هو المعدن الوحيد الذي يوجد سائلا في درجة حرارة الغرفة؟ والله سامحها بس ناسيها، الزئبق. الزئبق، الجواب صحيح، جيد. جواب جيد. صحيح، 2000 دينار عراقي. والآن مع سؤال 5000 دينار عراقي، تحب تنسحب وتحتفظ بال2000 دينار لو تكمل؟ الامر لا لا، تكمل. حلو. بقيمة 5000 دينار عراقي، وسؤالك يقول: كم عدد الأيام في السنة؟ سهل. 365. والإجابة صحيحة. إجابة صحيحة، أحسنت أحسنت أحسنت. مبروك. توجه السؤال إلى زميلي بيرو. السؤال يقول: ما هو الحيوان الذي يملك اكبر دماغ نسبة الى حجم جسمه؟ هاي شنو هاي؟ واحد. الأسد. الاسد كالعادة يمشي على تقاليد الشعب العراقي، واي حيوان ما يعرفه يصلخه الاسد. الاجابة خاطئه للاسف. اي المن ندفع فلوس المونتير يشتغل. مونتير. وين مونتير الصوت؟ بالمشط، بالمشط. الصوت؟ مونتير. انا راح اجيب الصوت وجهي. ما يحتاج، انا عندي يا تطبيق بالتليفون هذا موجود. مونتير حبيبي، هذا الصوت مالتي، ها اياته جلد. لك ما جلد جلد جلد. مونتير. مونتير دير بالك. مونتير اشتغل عدل، مونتير منتج. اشتغل عدل. منتج يا منتج ولك، منتج يا editor، منتج يا ايه، سابق جديد، ونقول مرحبا اسماعيل ببرنامج اصب لك فطور. شنو تحب اليوم نصب لك فطور؟ بامية بامية. بامية. تمام. ها جواب هي. اسئلة صحيحه وراح تحصل الباميه مجانا. يلا، سؤالك الأول بقيمة 1000 دينار عراقي يقول: كم عدد كواكب المجموعة الشمسية؟ 11. للأسف إجابة خاطئة، سويتهن 11 كوكب، هن 8. شلون سويت 11؟ شباب، الكواكب 8. للاسف خسرت ويانا الباميه واخذ لك فاره. مرحبا، منو شو السلام اسمك؟ عليكم. وعليكم السلام، عرف عن نفسك. أنا اسمي موسى، YouTuber صاعد الدرجة إن شاء الله. يلا، سؤالك الأول بقيمة 1000 دينار عراقي يقول: ما هو الكوكب الأحمر؟ الزهرة. جواب خطأ، GG. ولا إن شاء الله إجابة نشوفك في خاطئة. مسابقة. المريخ، خذ لك شكراً. لحظة فارة. لحظة لحظة، لا لا لا. فنجر رجع. متأكد. فالمفروض ضبط وضعه. اي. ضبطت الوضع؟ السلام إيه، عليكم. ضبطها. ضبطتها، ما عليك. متسابقنا الجديد، اهلا وسهلا بيك. أهلاً. واكثر بلي وياك. اي. يلا. باوع شباب، تنويه، صاحبنا اللي اليوم يشارك هو المونتير، فيا يحصل فيديوهات، نحصل احنا فيديوهات إيه، ببلاش، ببلاش. يا لا، لا هو راح حصل يربح فلوس، الراتب مالته ممكن اكثر من الراتب. إيه. إيه. والسؤال الاول ويا الاخ أصبر، سلار أصبر، ونقول أصبر. الو. يلا، سؤالك الاول بقيمة 1000 دينار عراقي يقول: كم عدد اضلاع المثلث؟ ثلاثة. جواب صحيح، احسنت. مبروك. احسنت. اي، السؤال الثاني بقيمة 2000 دينار عراقي: ما هي الدولة التي تمتلك اكبر عدد جزر في العالم؟ أكبر جزر بالعالم؟ ايه. لحظة، استراليا لو الهند؟ اكو خيارات؟ لا لا. وقت اكو خيارات؟ يمشي. لا لا، استراليا. والاجابة خاطئه للاسف، والمونتير ربحنا احنا من فيديو المونتير. مجاني ثاني. هاي مبروك كان سلام. let's go، let's go. اشتغل، وينه؟ اصبر، وين منتج. الصوت ذبيته بعيد. بلا منتج بلا. إيه، الصوت وين؟ منتج. الصوت وين؟ الصوت وين؟ منتج بلا، يا منتج على السريع ما راحت فلوسي. يا شكرا لك عزيزنا ال editor على المشاركه، نورتنا، اهلا أهلاً bye. وسهلاً. bye. ايوه. ويلي ويلي. بلا مونتير. زين، متسابق جديد وسؤاله اللي بقيمة 1000 دينار، والسؤال الأول يقول: ما هو الحيوان في لعبة ماينكرافت الذي يمكنك ترويضه ويصبح حارسا لك؟ الذئب. جواب صحيح، ربحت ويانا بالسؤال الأول. مبروك. أستاذ بيرو. والسؤال الثاني بقيمة 2000 دينار يقول: فلوس. ما هو الغاز الأكثر وجودا في الغلاف الجوي للأرض؟ الغاز الاكثر، اعتقد الجواب الاسد. والإجابة خاطئة للأسف، تم طق لك سفن بنجاح، وشكرا. شكرا على المشاركة يا حبيبي. حبيبي حبيبي سلام الورد. حبيبي. على راسي. منورين يا غالي. على في راسي. أمان الله. حبيبي، هلا بيك والله. الأسد، الأسد يتصدر الأسد، عدد الإجابات. عزيزي المشاهد، إذا وصلت لهاي اللقطة انزل وحط لنا like واكتب لنا إذا تريد برامج رمضانية أكثر، حتى لو مو رمضانية، عيدية، أيام عادية، نسوي لك بيشوف. عادي أي برنامج تريد. برنامج بدون سبب. أنا هيك هو اسم البرنامج، بدون سبب، هيك بدون سبب صوركم. برامج، نعم، 100%. قلقلو مرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام يا قاقلو، شلون الصحة؟ ان شاء الله بخير. الحمد لله الحمد لله. سؤالك السهل البسيط الذي بقيمة 1000 دينار عراقي يقول: كم عدد الكلى في جسم الإنسان؟ 2. صحيح. والاجابة صحيحه، مبروك. صحيح. ربحت ال1000 دينار. ربحت يعني الألف مليون دينار. السؤال الثاني اي. الذي بقيمة 2000 دينار عراقي. نعم. يقول: ما هو البحر الذي لا يحتوي على سواحل لأية دولة؟ صعب. المحيط الهادي. والإجابة خاطئة للأسف، ربحت ويانا 7. خذ لك فرة. متسابق يلا يا جديد حبيبي، لا نقول تلح. الو. bye bye. السلام عليكم. إيه. عليكم السلام ورحمة الله، ان شاء الله تكون جاهز. ان شاء الله. السؤال لك الأول يقول: ما هو اسم الزعيم الأخير في لعبة ماينكرافت؟ باوع، الزعيمه الاخيرة يعني من انت قلت تنتهي اللعبة غير؟ ما أدري، هذا يعني الإعداد مطين السؤال بهاي الصيغة: ما هو اسم الزعيم الأخير في لعبة ماينكرافت؟ وبكل جداره اقول كات تنين. جوابك صحيح وبكل جدارة. الجواب صحيح، ولكن أحب ننوه نقطة لك ولأعزائنا المشاهدين، البرنامج على برنامج الكيك، الرابط جواب الوصف. أي. نعم. السؤال لازم ما تسأله به هواي، السؤال ينطي مرة واحدة بدون أي توضيحات، وكل ما تتأخر هذا وقت يمشي عليك، عندك 10 ثواني إلى 5 ثواني حسب صعوبة السؤال. تمام. السؤال الثاني الذي بقيمة 2000 تفضل. دينار عراقي حبيبي لك. ما هو الحيوان المعروف بلقب سفينة الصحراء؟ ما اكيد الجمل. الجمل. والإجابة صحيحة، ربحت ويانا 2000 دينار. تفضل الأخ سلام. السؤال التالي بقيمة السؤال. 5000 دينار عراقي يقول: ما هو الغاز الذي تتنفسه؟ اكسجين. جواب نهائي. والإجابة صحيحة. اصبر اصبر، جواب نهائي. بس الأكسجين. نهائي طبعا. تتنفس بس الأكسجين. جواب صحيح، نتنفس الأكسجين فقط يا حسون. يتوجه المايك للاستاذ بيرو. السؤال الثالث، الرابع، الثالث. الرابع. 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 والذي انسحب. بقيمة 10,000. اسحب حجي. تنسحب بال 5000. انسحب يا انسحب. تمام، ماكو اي مشكلة. انا بديت اتركم. القلب، ولدينا اول فائز بمبلغ 5000 مبروك، دولار 5000 دينار. عراقي. نعم، مبروك، تصرفون بالهنا. مبروك. شنو المشاريع اللي ناوي تصرف بها المبلغ اللي ربحته؟ راح اشتري من متجر الكركت، تلقوه جواب بالوصف. اوه، صارت 10000. مبروك. صارت 10. صارت 10000. صارت وتستلمها 10,000. من المتجر، تقدر تطلب بقيمة 10,000 دينار عراقي بدون ما تدفع أي دينار. yep. وعد yep. لك ابو الكركت إيه. من المتجر وادز لك وانزل story واسوي لك tag. ها هي ها هي. قلبك حبيبي. راسل المتجر. راح نعطيك راسل كود المتجر. سري، اي سلار يعطيك اياه بعد البرنامج، ادمنيه حفظوا ان شاء اسمه. الله. نعم، يوصل مبروك لك عليك. كود، تحكي ويا المتجر، تعطيهم تشتري طلب قيمة 10,000 دينار عراقي، رابط المتجر جواب الوصف. تمام، شكرا. اهلا شكراً وسهلا حبيبي بك. حسوني، ونورت البرنامج. والمتسابق رقم ما اعرف ايش قد، اذا ترى تحسب لي، هذا ما تحسب لي تنضرب بالصوت. وليش يحسب المتسابقين؟ عادي، مو شرط. عمي. اي. متسابق جديد، الو. متسابق جديد ونقول الو. هلو، السلام عليكم. مرحبا. عليكم السلام. مرحبا. أهلاً وسهلا ألف وسهلاً بهالصوت بك. الجميل. يا هلا، مية هلا بيكم. السؤال برنامجك. علينا وعليك يا بعد قلبي، نورت البرنامج المتواضع مالتنا، ان شاء الله تكون جاهز. نوركم نوركم. جاهز اي جاهز. السؤال الأول بقيمة 1000 دينار عراقي ويقول: ما أسماء مقدمين هذا البرنامج؟ سلار كركي وبيرو. جواب صحيح. أحسنت. انا 1000 دينار عراقي. نعم. اي، السؤال الثاني: ما هو افضل server في ماينكرافت؟ بيكسل ام سي. اجابه صحيحه، مبروك. مبروك مبروك. سؤالك الثالث بقيمة 5000 دينار عراقي يقول: ما هي عاصمة إيطاليا؟ روما. جواب صحيح، 5000 دينار عراقي ربحها هوكوساي. ونكمل المايك تكمل؟ استاذ بير. تحب تكمل كمل، لو كمل. تنسحب؟ كمل. أوه. السؤال او لا، او تعرف شنو؟ انسحب واللي وراي هو اللي يكمل وراي، يعني انا اتبرع اللي وراي الفلوس. أوه. حلو. نعم. حلو. قوانين حلو. جديدة غير مقبولة. كمل لو تنسحب. يا عيني هذا في عيني هوكوساي هذا ليش لا؟ هوكوساي، ليش لا أدري. لا كمل، حبيبي، يلا، كمل. يلا نور نكمل. حبيبي، والسؤال نور. يقول بقيمة أكبر. 100,000 دينار عراقي. نعم. كذب 10,000. 10000 كم عدد؟ ميزانية. أيام إيه. السنة الكبيسة. شنو كوبيسه هاي النوب؟ لو منسحب يا حبيبي، لو منسحب. وشنو هاي كوبيسه؟ انا اول ما في حياتي اسمع كلمة كوبيسه. عمي انسحب احسن لي على هالسالفه. ماكو فات الاوان، نسال السؤال بعد، اهبد اي جواب. الأوان. 1250. أوه الإجابة صحيحة، ربحت ويانا، أخذت لك فرة. غلط. إجابة خاطئة، لم تربح للأسف. ابلع هوكوساي. مع الاسف، ابلع نور همين ويا علواس، انتم محسوبين واحد على الآخر. إيه، 100. مرحبا متسابقنا الجديد. أهلا أهلا. اهلا مرحبا. وسهلا. سؤالك الاول، سؤالك الاول يقول: كم عدد ارجل العنكبوت؟ 8. 8. 8 هي الإجابة الصحيحة. عفارم عفارم عليك. ومبروك. مبروك، ربحتي معنا الألف دينار ثواني عراقي. ثواني، الديسكورد صبر لي وجاي عم بسمع، جاي عم بسمع لك شو الصوت هيدا صب مكرر. لي اول مرة شو بسمع صب لي هاي صب لي أول بالسوري. ايه انا متعود اسمعها من حلق سلار. صب لي. إيه. شو هيدا الصب لي؟ هاي صب لي بالسوري يعني. إيه. يعني صب لي. السؤال يا استاذ بيرو. تمام. إيه، تمام، راحت هذا الصب لك؟ 100 100. إيه، السؤال الثاني بقيمة 2000 دينار عراقي وما يعادله دولار وشوية. في أي قارة تقع دولة البرازيل؟ ليش البرازيل ماسكين يا البرازيل؟ ليش أنت طلعتي بالمسابقة قبل؟ البارحة إيه، على لهجة البرازيل. البارحة بالبرنامج التجريبي مالتنا شاركت فيه. والله صدفة يعني، الأمانة الظاهر برازيل عندك علاقة ويا البرازيل. انطينا جواب. بقارة أفريقيا. والإجابة خاطئة للأسف، خذي لك فرة وراح نصب لك. شكرا للمشاركة. اهلا وسهلا يا مرحبا، حبيبنا. مرحبا. اهلا وسهلا. جاهز ان شاء الله؟ جاهز. سؤالك يقول يلا اللي بقيمة 1000 دينار عراقي يقول: ما هو الكوكب المعروف بالكوكب الأزرق؟ بلوتو. جوابك للأسف غلط. كوكب المعروف وراح بالكوكب نمشي لك اياها بما انه انت اجابه صحيحه، بما انه انت كاتب اسمك شيء صحيح و fact انه هومر كرو افضل team بالعالم. راح تنتقل للسؤال الثاني، والسؤال بقيمة 2000 دينار عراقي. هذه اسمها مسامحة الحكام، بطاقة فجاة طلعت، ما تضبطها بطاقة. انا إيه. عندي هذا الريمون هو البطاقة مالتي. هي بطاقة. اي الريمون. إيه. والسؤال يقول: كم عدد الوان قوس قزح؟ 10. اخذ لك فرة عزيزي المتابع، انت شنو منين؟ انطيتك خمسة، اسهل خمسة، سؤال خمسة. بالدنيا. 5 الدور. أول. 5. خذ لك فرة عزيزنا، شكرا لك على المشاركة، عارض لك المسابقات القادمة. أهلا وسهلا. ألو، متسابق جديد. مسابقنا. الو. أهلا مرحبا، وسهلا. مرحبا. إن شاء الله تكونون جاهزين. أهلا. جاهزة. سؤالك يقول: كم عدد ايه. كم عدد أجنحة النحلة؟ ها؟ كم جناحا أجنحة عند النحلة؟ كم عدد النحلة؟ أجنحة النحلة؟ عدد أجنحة النحلة 4. جواب صحيح. حلو. 4 أجنحة، صحيح 100%. مبروك مبروك. السؤال يقول: يلا. في أي قارة تقع دولة البرازيل؟ البرازيل. نعم. أمريكا الشمالية ولا الجنوبية؟ جنوبية، مو؟ والإجابة للأسف صحيحة. مبروك مبروك مبروك. Let's 2000 دينار go. عراقي. والسؤال الثالث. والسؤال يستلمه الأخ سلار. شكرا شكرا. الزميل المحترم بيرو، اهلا وسهلا بك، على راسي والله. السؤال الثالث بقيمة 5000 دينار عراقي يقول: ما هي أصغر دولة في العالم؟ أصغر دولة. أصغر دولة في العالم. نعم. هي لو 5 4 3 2 وللأسف خسر، خلص الوقت. 0. okay عادي، GG. GG. مبروك، شكرا، ما مبروك، قصرت. مبروك، شكرا على الخسارة. المشاركة. hard luck، hard شكرا luck. شكرا. اهلا وسهلا. مع أهلاً يلا مع وسهلاً. السلامة. متسابق جديد ونقول الو. الو. اهلا وسهلا بيك واكثر بلي وياك، ان شاء الله تكون جاهز. ان شاء الله. يلا، سؤالك يقول: ما هو اسرع انواع الطيور؟ اسرع انواع الطيور؟ نعم. النسر. للاسف جواب خاطئ، الصقر، صقر الشاهين هو اسرع انواع الطيور. hard luck والله، GG. شوي السؤال كان معقد، ما ادري سهل والله ما ادري، بس المعروف المشكله انه الشاهين اسرع واحد، اللي هو يعتبر من الصقور، الصقوريات. لكن hard luck، ما قصرت حبيبنا والله، شكرا لك على المشاركه. متسابق رجع جديد. فلوسك اهلا اهلا. ونقول الو، اهلا وسهلا بك عزيزنا، ان شاء الله تكون جاهز. جاهز. سؤالك يقول: كم عدد حروف اللغة العربية؟ 28. معرق معرق صحيحة معرق. أيضاً. إجابة إيه. صحيحة، أحسنت. لحظة. ما المعدن؟ السؤال بقيمة 2000 دينار عراقي. سؤال يقول: ما المعدن الذي يرمز له بالرمز Fe؟ حديد. والإجابة صحيحة، هذا مركب AI بعقله. إجابة صحيحة. والسؤال الثالث بقيمة 5000 دينار عراقي يقول: ما هي ركز، ما هي عاصمة تركيا؟ أنقرة. جواب صحيح، والسرعة المتسابق اللي راح والسؤال يخسرنا. الرابع. هاي ايش قد صرت رابع؟ السؤال 5000 دينار عراقي. إذا تجاوب السؤال الرابع صار عندك 10,000. مشكلة، أنا أخاف من أسئلة بيرو، أخاف من أسئلته، ما أدري. لا لا سهل، أعطيتك اسأل سؤال. أسهل. يلا اسأل. توكل على الله، يلا روح. السؤال الرابع بقيمة 10,000 دينار عراقي ويقول: ما هو العنصر الكيميائي الذي يحمل العدد الذري 74؟ دايم. 5. أقول العنصر ولا اسمه؟ 4 3 2. التيتانيوم. الوقت خلاص للأسف، والجواب أيضا خاطئ. شكرا مشاركة صديقي العزيز يونس. عاد أقول شيء سلار. كان معرق بس للأسف بيرو كسر جناحي. أبو البيرت سؤالك كلش كلش صعب، على كيفك يا حبيبي. فلوس امبارح خسرانين 40,000 بالبرنامج التجريبي وخسرنا 40,000. اهلا وسهلا بمتسابقنا الجديد، ان شاء الله تكون جاهز. جاهز جاهز. بسم الله الرحمن الرحيم. وسؤالك الاول بقيمة 1000 دينار يقول: ما هو الحيوان يلا الذي ينام واقفا؟ حيوان الذي ينام واقفا. سامع عن اللي ينام وعيونه مفتوحة، شلون هذا واقفا؟ 5، 4، 3. كنغر. كنغر للأسف ليس الكنغر. إجابة خاطئة. جدا نعتذر وأخذ منك. لك فرة. شكرا لك على المشاركة حبيبنا. اهلا وسهلا بيك واكثر بالوياك. اني السؤال الاول. روح. السؤال يقول: ما هو اعمق مكان معروف في المحيطات العالم؟ طلع من ال room. 100. طلع من ال room قاعد في مال. لا انا شو اللي بهاي السالفة خالي؟ متسابق جديد ونقول السلام عليكم. الو وعليكم السلام، اهلا وسهلا، ان شاء الله تكون جاهز. جاهز، اسألني. بسم الله. سؤالك الاول بقيمة 1000 دينار عراقي يقول: ما هي عاصمة اليابان؟ طوكيو. صحيح صحيح. يم ابو البير. إجابة صحيحة. والسؤال يقول: ما هي أكبر قارة في العالم من حيث المساحة؟ آسيا. آسيا. الإجابة صحيحة، مبروك. صحيح صحيح صحيح. سؤالك الثالث بقيمة 5000 دينار عراقي يقول: كم عدد أسنان الإنسان البالغ؟ 34. أوه، إجابة خاطئة، 32. لا لا، راحت. ماكو مساعدة، ماكو مساعدة. يلا راح اساعدك وعبرك هذا السؤال واني اسالك. يلا استخدمنا بطاقة الريمون. حاليا انت 10000 دينار عراقي. السؤال يقول: ما هو اسم العلم الذي يدرس اصل الكلمات وتطورها عبر الزمن؟ فيزياء. اجابة خاطئة. اصل للاسف استخدم بطاقة الحكام وكله خطأ، ما فات. يلا خذ لك فرق. الفيزياء. متسابق جديد ونقول الو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله، ان شاء الله تكون جاهز. نعم نعم. يلا بسم الله. سؤالك الاول يقول: ما هي عاصمة العراق؟ بغداد. جواب صحيح. موطني موطني. مبروك. اي السؤال الذي بقيمة 2000 دينار عراقي يقول: ما هو أكبر عضو داخلي في جسم الإنسان؟ لحظة لحظة، تفكير طيب شوي عادي. بس I think القلب. عيد الجواب. القلب. اختار مساعدة AI ماكو. والإجابة للأسف خاطئة وليس هناك مساعدة AI. قلت يلا. اكو ايوه، نرجو المعذرة، بس شكرا لك على المشاركة، والله انت متحمس وقوي. okay طلع من ال room. متسابق جديد ونقول الو. مرحبا متسابقنا الجديد. الله، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة السؤال الأول إلي. روح. شنو؟ ما اسم المضيق؟ السؤال بقيمة 1000 دينار، ما اسم المضيق الذي يفصل روسيا عن الولايات المتحدة؟ روسيا عن الولايات المتحدة. الإجابة خاطئة للأسف وخلص وقتك. Bye bye. أسرع متسابق يصعد وينزل. ونزل. عليكم السلام ورحمة الله. مرحبا متسابقنا الجديد. إن شاء الله تكون جاهز. إن شاء الله جاهزة. جاهزة تمام. سؤالك الأول بقيمة 1000 دينار عراقي يقول: كم قطعة diamond تحتاجين لصناعة سيف؟ قطعتين. جواب صحيح، قطعتين من ال diamond. حلو حلو. السؤال الثاني بقيمة 2000 دينار عراقي، ردت أقول 2000 دولار. يا الله حبيبي والله. كم عدد قارات العالم؟ 7 قارات. الإجابة صحيحة، مبروك، ربحتي 2000 دينار عراقي. والسؤال سلار. السؤال يقول، ما هي أو ما هو اسم البوابة التي تنقلك إلى العالم السفلي في ماينكرافت؟ بوابة النذر. جواب صحيح، Nether portal أو باللغة العربية بوابة النذر. صحيح. والسؤال القادم بقيمة 10,000 دينار عراقي. السؤال يقول: ما اللغة الأكثر انتشارا في العالم من حيث المتحدثين؟ اللغة الإنجليزية. والإجابة للأسف خاطئة، okay، وخسرتي الحمد لله، ويانا عادي. 10,000 دينار عراقي. بس شكرا على المشاركة اللي هي أهم شيء. نلقاكم في نورتينا. برامج جديدة. شكرا، بس ممكن أهلا. أقول شيء؟ أي نعم. نزلوا حطوا like. أي، حي الله، كفو. 100 100. بما انه جاوبت الجواب الصحيح راح تستمر ويانا بالمسابقة. السؤال السلار. برصيدك حاليا 10,000 دينار عراقي. برصيدك حاليا 10,000 دينار عراقي، تردين تنسحبين لو تكملين؟ انسحب. الجواب ال revive لازم تجاوب حبيبي سلار، بكيفك لا تحط قوانين. لا عادي. لازم اجاوب. لا عادي، تردين انسحاب انسحاب سلار ومبروك عادي. تستاهل. أوه. اسمها عمر كروت، شرفت، تنزل تحط like. يا بعد شرفت يلا. إني سعدت وياكم اليوم. كان هذا أحد أحلامي، وحتى كنت قاعدة دا آكل. يا بعد يلا. عافيات، شكرا عافيات. والله الشرف لنا والف عافية. شكرا لك على المشاركة الله ومبروك يعافيك. الجائزة. تواصل ان شاء الله ويانا وراح نحاول نحول لك اياها باي طريقه تناسبك. شكرا جزيلا. تمام، شكرا. وعافية. ويعني كل شيء تشرفت إن سعدت الشرف، إن وياكم الشرف. اليوم. على راسي، على راسي، على شكراً، راسي. شكراً. 100 100 100. هاي لو ابو جاسم موجود كانت قبل لا اخذك فره، لازم تجاوب. ترى حبيبي جواب ال revive لازم يتجاوب عليه. خلي يا حبيبي، خلي العالم شوي يفرحون. شنو قيمة ال 10,000 وال 20,000؟ هي مو على قيمة، جواب ال revive هذا هو خسران وسوينا له revive، لازم يجاوب. لا خطير. فهمت قصدي؟ هسه لو ولد بالله okay، بس بنيه يعني تعرف شلون ضعيف. هم صح، هم صح. هلا والله. مرحبا همر كرو. ايه حلو. حيا الله، حيا الله همر كرو. همر كرو ان شاء الله تكون جاهز. أنا جاهز. حلو. سؤالك بسيط جدا، بسيط وسهل، ويقول: ما هو الحيوان الذي لديه القدرة الخارقة على تغيير لونه؟ ضفدع؟ اوه، إجابة خطأ. الإجابة صحيحة للأسف، خذ لك فرق. خطأ. الو، السلام عليكم بيرو. مرحبا، بس مرحبا. الله عليكم لا تنزلوني لين طالع برا البيت، بس اصبر شوية. لا راح اسالك سؤال، هو انت وبرا البيت ما يلا، طول جاوب، اسمك افضل سلار جاوب. YouTuber. السؤال الاول الي: جاوب. ما اسم النظرية التي تفسر انجذاب الاجسام بسبب انحناء الزمكان؟ شنو؟ منين جبت؟ والاجابة خاطئه، خذ لك فره. سلار مو خلي في ايدك سلار. بس لانه اسمه افضل YouTuber سلار، حرام إيه. عليك والله. متسابق جديد ونقول الو. لا. اهلا وسهلا، ان شاء الله تكونين جاهزة. جاهزة، أنا دائما جاهزة. يلا جاهزة. السؤال الاول يقول: ما هو اطول نهر في العالم؟ حبيبي والله. سهل جدا، هاي. مكرر لو لحظة. متابع البث يعني كان. صوتي يقطع حبيبي والله. محتاجين جواب. بيها revive، بيها revive. لا السؤال جدا سهل، هذا مال النيل. بعدنا النيل. من اول game. قول النيل، قول النيل. okay لعد نهر النيل، شكرا. صحيح. الاجابة ربحت ويانا. صحيحه، شلون عرفتي؟ صورة، السؤال صورة. الثاني يقول: ما هو اول شيء تفعله عندما تقوم من النوم؟ أفطر. شنو؟ أفطر، أقوم أفطر. اجابه خاطئه، يعني تفتح غير عينك. رمضان. تفتح عينك. wow wow، خذي ما لك جت فرة. ببالي. اجابه خاطئه. تمام، شكرا. مسابقنا والمشاركة. مع السلامة. يلا bye. زين، يجوز واحد سؤال اول ما تركي قعد من النوم ما يفتح عيني، يتمغط. ماك مين وراه يفتح. اول ما هاي يقوم يفتح عينه. عادي، انا مرة يجي صح بس انا مغمض عين يعني مو ما شرط. أدري. وللاسف عندنا ال host طفت عند الكهرباء. لا، فلازم نختم حلقتنا لهذا اليوم. ان شاء الله استمتعتوا احبائي المشاهدين. مبروك الناس اللي ربحوا لا والناس اللي تنسى ال like شاركوا ويانا، والاشتراك. نورتوا، و hard luck للناس اللي هم ما ربحوا. شكرا جميعا لكم اعزائي المتابعين، كل واحد شاهد الحلقة نهايتها وحط لنا like ودعمنا. نلقاكم ان شاء الله في برامج قادمة. كان معكم سار الكركي والكبير ابو البير. ماكو كلمة اخيرة؟ تقول لي كلمة اخيرة حتى احكي. هو يعني جاي اسلمك المايك، كان كبير ابو البير. حبيبي حبيبي. شباب لا تنسى ال like اشتراك، تنزل جوا قناة الكيك مال سلار، وثاني شغله المتجر، اشتري من المتجر حتى تربح 1000 دينار. يلا مع السلامة. مع السلامة.